حزين. التفت للإمام قال: لا تراني اتخذت لا وعلاها بعد دار الأحزان دار سروري. أنا أيامي كلها حزينة على الزهراء. وسيد باقر الهندي أكمل قصيدة طويلة، الإمام أعطاه بيتا منها والسيد أكملها قصيدة كاملة رحمة الله عليه. إذن هاي الليلة إذا نريد نحييها نحييها بدمعة على أم الحسن ونهديها لإمامنا صاحب الزمان حتى يرضى عنا، حتى يذكرنا بدعائه هذه الليلة. يا الله إلهي اجعلنا من المشمولين بدعاء إمام زماننا في هذه الليلة. يا الله بالزهراء ووالد الزهراء وبعل الزهراء وأبناء الزهراء. يا الله يابا من كثر الضرب ما ظل حال الهوى لا ظل حيل. أبو علي هاي أمك سيدي، أمك. الله 18 سنة، الله لا يرضى على الأذاك يا فاطمة. شلون ضربوك يا بنت محمد، شلون عصروك يا بنت النبي، يا أم النبي، أم أبيها. يابا من كثر انت شفت ابو علي كان عمرك ايش كثر؟ 5 سنين سيدي، 6 سنين، بعينك شفت شلون ضربوا امك ابا عبد الله. يابا من كثر الضرب ما ظل حال الهوى لا ظل حيل. لما ما يا بعلتها يا ويلي وش يفيد الويل. يا بلويل غسلها علي بيده وجفنها ودفنها بلي، وظل بس يجذب الحسرة وبس يتوسف عليها. يقول: وفاطمة وفاطمة يا ابويا قمت للباب لكن ما علي حجاب. ليلة 15 شعبان تردون عيدية من الحسين، الليلة يصافحكم 124 ألف نبي ليزور الحسين بالرواية. يا قمت للباب لكن ما علي حجاب. ابويا حسبي الرجس من لذت خلف الباب. ايش سوى؟ يابا عصرني يا ابويا والجنين انصار. يا ابويا ومحسني هل ايست منه؟ لا لا بعد دمعتك اشوفها ما قاعد تنزل، خل انزلها خل انزلها. يوم من الايام دخل امير المؤمنين الى الدار، شاف زينب تنظر الى الباب تبكي. قالها: شبيك زينب تبكين تباوعين للباب؟ تقول له: يا ابويا الباب بدله بدله. تقول له: يا ابويا الباب بدله بدله، انا ما عندي قلب يا ابويا صدله. اي هسه دمعتك جرت. انا ما سجلها ابو علي، سجلها. انا ما عندي قلب يا ابويا صدله صدله. الله اكبر. بعد شقرا لك على ام الحسن يا فاطمه ضيوفك. إذا كان الزكية تلوذ بالباب ليش؟ حتى ما تصدها عيون الأجناب. يابا الأجناب زينب لاذت بدخان الأطناب. يقول لي عيدها، يقول لي هالعبد الصالح، يقول لي عيدها ما يخالف. إذا كان الزكية يا أبو علي تسمع، إذا كان الزكية تلوذ بالباب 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 حتى ما تصد عيون الأجناب. يا بأ الأجناب يا زينب لاذت بدخان الأطناب. وإذا كان الزكية تصيح يا ياب يا ياب يا ياب، زينب من تصيح بصوت تنصاب. بعد شقرانك على الزهرة. بعد شقرا لك على الزهرة اكسر قلبك. يا أم الحسن، يا أم الأئمة. ابن سويد يدخل على الإمام الكاظم بسجنه، يشوف الإمام: يا مخلص اللبن من بين فرث ودم، خلصني من سجن هارون. يا مخلص الجنين من بين مشيبة ورحم، خلصني من سجن هارون. يقول شفت رجل الإمام مورمة، بالك يمي باوع لي. يقول شفت رجله مورمة، قلت له: يا ابن رسول الله، يظهر رجليك تأذيك وانت متأذي وتدعو الله بالخلاص. قال له: لا يا ابن سويد، البارحة الطامورة ضاقت بي، السجن ضاق بي، نفس ماكو، اجيت الباب السجن حتى اشم هوا، ابن شاهق درى بي ركلني برجله، رجلي ورمت من البارحة لليوم. بس مو هذا الأذاني، الأذاني لما سقطت على وجهي سمعته شتم أمي فاطمة. وأنا من البارحة لليوم أقول له: إلهي خلصني، سمعت شتم أمي بأذني. هذا الخبيث شتم أمي فاطمة أمامي. الله أكبر. آه يا أم الحسن، آه يا زغرة. هاي الأبيات إذا رحت القبر النبي قروهن، أنا قريتهن بيني وبين روحي على قبر رسول الله. وقفت على قبره قلت له: يا رسول الله، وين الزهراء؟ لابد هنا حاجتك، وين؟ بعد هو هذا، لأن حجرتها بصف قبر النبي صلى الله عليه وآله، أصلا النبي دفن في حجرة فاطمة، لابد هنا وقفت، وين راحت الزهراء؟ وقالت لك بس غاب شخصك يا وليلة، بويا حلقة رواية الشر علينا، بويا اجانا الصهاكي وشياطينه، بويا وياهم حطبهم شايلين، انا ليه طلعت ولا وحزينه، قلت ليش عندك جاي؟ اي جاوبني. لي انا ولك كل يوم قلبي ملوعينه، بويا من شافني المشرك بدينه ردني وسطر خد بيمينه. دفنها الإمام علي. حتى ما أطيل عليكم، خلاص كملت، بس ما يصير ما أجيب طار الحسين، يصير كربلة كون أخلي له حصة. جيد. دفنها أمير المؤمنين وقعد يم قبرها مثل ما قالت له: اقرأ القرآن يمي يا أبا الحسن، أريد تقرأ قرآن يمي. الله أكبر يا فاطمة، أريد أبكيك الليلة. قعد يقرأ القرآن، الشاعر يقول: دفنها المرتضى تالي وظل يرتل بعبره، ومن كثر التعب غمضت عينه ونام أبو العترة. يابا اجت فاطمة تنادي: يا كرارنا الزهرة، هلا بيك. زينب فزت من النوم وخاف عليها يا ابو حسين. هنا الشاعر يتعجب يقول: ما ترضى ما ترضى الزكية تشوف زينب تقعد من النوم، ويمها الحسن يمها حسين يمها الطاهرة ام كلثوم. يا ويلي كاش يصير بالزهرة لو شافت هذاك اليوم. ايش صار ذاك اليوم؟ يا ام حسين يا امي دقومي للسرير، لا يضمك عني تراب البقيع. ايش تردين؟ يما قومي خلي نشوف عبد الله الرضيع. راحت وياها لعبد الله. يا ام حسن يا امي دقومي مسرعه، وين؟ مو انت جبتيني لهنا؟ قومي خلي نروح يمي، عندنا حوائج يا بالمشرعه، يا شكو نشوف ابو فاضل جفوفه. خلص خلصت. حسين حسين اخر ابيات واختم. انا يمي الحسن يمي تعالي. حسين والله تعالي وشوف كربلاء ايش سوت بحالي. حسين حسين. يما انا جيت مرتين بس، انا جيت من المدينة براس عالي حسين، يما واخواني على يميني وشمالي. يما انا ما حسبيت بهاي تالي، والله تالي زمان يدور ويغير احوالي. أفاطم لو خلت الحسين مجدلا وقد مات عطشانا. دعاء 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 ليلة النصف من شعبان، يا الله اقض حوائجنا يا ربنا. اللهم صل على محمد وآل محمد 10 مرات. يا الله يا الله يا الله.